ميه ونقطه خل اهو، اي حاجه من اللي هي الغامقه دي او اي حاجه. كركم، بصوا زبده، زبده بوريايه ايه السمينه، بسم الله ما شاء الله. احط في الطبق بقى بتاعي وايه واعمل التانية. عشان ما اطولش عليكم اعمل وارجع لكم. ويبقى بس هاتولي كله برضو يعني. السلام عليكم. احنا كده خلصت الفسيخ بتاعي اهو، نضفته زي الفل اهو، لما صلي على النبي. بصوا يا بنات، زبده اللي ما بيحبش ياكله كده وهو وحيد كده، بمنتهى السهوله بتمسكي من الديل كده وايه